يوميا. فكيف يمكن وكيف جيد يعني كيف نستخدم ونستعمل ونكون الجمل الجديدة؟ مفهوم؟ يعني الجمل الجديدة هناك عندنا كلمة، أية كلمة؟ يوميا. يوميا. فكيف نستخدم يوميا في الجمل الجديدة؟ وكيف نفهم وكيف نحفظ المفردات الجديدة؟ وكيف نكون الجمل الجديدة؟ مفهوم؟ مثلا عندنا هناك أخذنا كلمة يوميا. إيش؟ يوميا. فكيف يمكن وكيف ينبغي لنا وكيف نستعمل ونكون الجمل الجديدة؟ انظروا، فهكذا نحفظ المفردات ونستخدم المفردات أيضا ونكون الجمل الجديدة أيضا. هذه هي الطريقة السهلة لحفظ المفردات ولتكوين الجمل الجديدة واستعمال الجمل. انظروا، أخذنا يوميا. إيش؟ يوميا. انظروا، أنا أذهب يوميا إلى السوق. أنا أذهب يوميا إلى السوق. मैं रोजाना बाजार जाता हूँ. الجملة الثانية، هو يأكل يوميا العدس كما تعرفون. حينما نصل إلى المدرسة فالعدس إن شاء الله سنجد قبلنا هو يصل أمامنا. هو يأكل يوميا العدس. فانظروا، في هذه الجملة استعملنا الضمير والصيغة يأكل يوميا العدس. جيد، كونا الجملة الجديدة واستعملنا في هذه الجملة يوميا أيضا والعدس أيضا. انظر إلى هذه الجملة، أنت تطالع يوميا في المكتبة. أنت تطالع يوميا في المكتبة. هم يحفظون الدروس يوميا. هم يحفظون الدروس يوميا. نحن نشاهد الفيديوهات يوميا. أي نحن نشاهد الفيديوهات يوميا. نحن نسمع ونشاهد الفيديوهات يوميا. جيد. أنتم تشربون الشاي يوميا. نحن نشرب الشاي يوميا. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.